نصب الشيطان، حجارة القدر، الرسالة الغامضة الموجهة إلى البشرية من مرسل مجهول، أغرب المعالم المحفوفة بالغموض، حمل وصايا لتنظيم العالم الجديد لأكثر من 40 عاما، حدد عدد الجنس البشري وارتبط بالصليب الوردي. نصب جورجيا الغامضة، مرجع نظرية المؤامرة وتخفيض عدد البشر، السر الذي دمر ولم تفك شفرته إلى اليوم. عزيزي المشاهد، يمكنك أن تكون جزءا من فريقنا بمشاركتنا آرائك في التعليقات، فلا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. زائر باسم مستعار نشر كومة من الأوراق والرسومات أمامه وقال: اسمي روبرت سيكريستيان، وأقر بأنه اسم مستعار، لكنني أفضل إخفاء هويتي. أنا أمثل مجموعة صغيرة من الأمريكيين المخلصين، وأطلب بناء نصب تذكاري. هكذا قدم صاحب فكرة ألواح جورجيا نفسه. فسر لصاحب شركة ألبرتون للبناء مخططه لتشييد 6 ألواح ضخمة، وأصر فقط على أن تكون النصب قادرة على الصمود وتتحمل الكوارث الطبيعية والغير طبيعية. شكك جو إتش فاندلاي في طلبه وظن في البداية أنه مخبول أو متحيل، وعلى أمل أن يتراجع قام جو بوضع سعر خيالي لإنجاز المشروع، ولكن كريستيان لم يهتم بذلك، وإنما قام بشراء مزرعة لتربية الماشية وبمبلغ ضخم. فكانت تلك هي قطعة الأرض المختارة لبناء النصب. تقع الأرض بمحاذاة منطقة يطلق عليها الهنود الحمر اسم مركز العالم، وهو ما يمكن أن يفسر اختيارها لتكون مكانا للنصب. عام 1980 مقاطعة ألبرت، جورجيا، الولايات المتحدة. أمام جمع من 300 شخص سموا أنفسهم رعاة ألواح جورجيا الإرشادية، رفع الستار عن النصب التذكاري. نصب من الجرانيت بارتفاع 20 قدما وبوزن 120 طنا، 5 ألواح متوجة بحجر ضخم ليربط فيما بينها، احتوت على ثقوب وأخاديد تبين أنها مرتبطة بمواقف الشمس ونجم الشمال وحدود الدورة القمرية، لتكون هندسة ألواح جورجيا نابعة من العلوم الفلكية، بجمعها بين 3 أدوات أساسية هي التقويم والساعة والبوصلة. وصايا ألواح جورجيا. نقشت 10 توجيهات إرشادية على وجه كل لوح، مترجمة ب8 لغات حديثة منها العربية، وتتحدث الإرشادات عن حقوق البشرية والقوانين والعدالة الدولية والطبيعة والحكم وخصائص المسؤولين، وأخيرا تحقيق الوحدة البشرية بواسطة لغة جديدة. أما القمة فقد كتبت عليها جملة مختصرة ب4 لغات مندثرة، لتكن هذه هي الإرشادات لعصر العقل. على بعد 10 أقدام غرب النصب توجد عارضة أخرى بمثابة الكتيب تفسر الخصائص الفلكية للألواح واللغات المستخدمة. ذكرت أيضا كبسولة زمنية تحت 6 أقدام من الألواح، ولكن تاريخ دفنها وموعد فتحها لم يكن محددا وترك فارغا. في العام 2020 تمت عملية تفجير سقطت على إثرها أحد الألواح، لتتخذ بعدها السلطات قرار هدم النصب كليا بدافع حماية المواطنين. تم فيها بعد الحفر ل6 أقدام تحته ولم يتم العثور على الكبسولة. يرجح السبب وراء تدمير النصب إلى الفرضية القائلة بأن عام تشابه الرقمين هو موعد دق الساعة الزمنية، ولكن عدم إيجاد الكبسولة جعل الغموض متواصلا حول الموضوع. مرجع نظرية المؤامرة. نظرية المؤامرة النظرية التي تستخدم لتفسير كل ما ليس له تفسير. أشهر وأغرب الوصايا كانت: أبقوا عدد الجنس البشري أقل من نصف مليار. رأى البعض في هذه الجملة التفسير لكل ما يشهده العالم من كوارث المناخ والحروب والفيروسات، ورجحوا ألا يكون ذلك صدفة وإنما تطبيقا للوصية.
ثم ربط الديموغرافيا بالاقتصاد وضرورة التحكم في عدد البشر لتجنب الفقر. وتفسيرات أخرى رأت أن العدد المذكور يمثل الناجين من الكارثة النووية للحرب العالمية الثالثة، وهم الذين سيبنون نظام العالم الجديد وفق إرشادات الألواح. المقدس والمدنس في آن واحد. اختلفت الرؤى حول نصب جورجيا، فالبعض يعتبره مكانا مقدسا، والبعض الآخر يراه معقلا ماسونيا، خاصة بعد روايات متكررة لشهود عيان عن طقوس غريبة أقرب للشعوذة تقام هناك. وفي ماي 2020 وعد المرشح الجمهوري كايندوس تايلور بتدمير النصب إذا ما تم انتخابه، واصفا إياه بمعقل السحرة. اعتبر كذلك كمرحلة تكميلية لأعمال الصليب الوردي، وذلك لتشابه أهداف كل منهما وموافقة عام تأسيس ألواح جورجيا للعام الذي بدأت فيه الحقبة الثالثة والأخيرة من مخططات الصليب الوردي، وهو نظام يجمع أهداف فئة معينة من الغربيين. اعتبر مدرسة سرية تهدف لمساعدة التطور الروحي، بشر بإصلاح شامل للبشرية من خلال علم يزعم أنه ظل سرا لعقود، إلى أن يستطيع المناخ الفكري تقبله. وجاء تشييد ألواح جورجيا كتكليف من أتباع الصليب الوردي لتوثيق أهداف عقيدتهم.